وكي ناصر. في هذا الفيديو غنهضروا على زيت الزيتون، ولا كيف ما كنقولوا زيت العود، وشنو الفايدة ديالو للسلاك وعلاش خاصنا نعطيوهم ليهم. واول حاجة، زيت العود كيقاد الزغب ديال السلوكي، كيولي الزغب كيلمع وكيبري، خصوصا فاش كتضرب فيه الشمس، ما كيخليش الزغب يولي ناشف ولا مكروب. وثاني حاجة ناصر الرما، كيعاون السلوكي في الهضم ديال الماكلة وكيكون عنده الخروج ديالو ما فيش مشكل. وثالث حاجة، كيدير السلوكي المناعة وكيعاونو حتى لا كان فيه شي جرح ولا حساسية ولا عنده شي حموريه في اللحم ديالو. ورابع حاجة ناصر الرما، مزيان بزاف المفاصل ديال السلوكي حيت السلوكي طويل وكيجري. واخر حاجة ناصر الرما، زيت العود مزيان للجلد وكينقص من الحكة والحساسيه عند السلوكي. واهم حاجة هو تعطيه بالعباره ناصر الرما. وهادشي اللي كاين. وقولوا لينا ناصر الرما الا كانت عندكم شي فايده اخرى كتبوها لينا في ال commentaire، وبارطاجيو الفيديو مع الرما اللي كيهمهم سلوكي.